وانا عندك نعناع؟ عندي شوية نعناع. اوكي انا واي ايه؟ في مش فاهمة حاجة. ايه الغباوة دي؟ مش فاهمة حاجة اصلا. في ايه؟ بجد في ايه؟ انا عايزة اعرف في ايه؟ هانم؟ يا دي النيلة. ليه؟ يا بنت مش هانم مش هانم دي حاجة حلوة. هي جان فين؟ احتمال تيجي. ما عندهاش دم، ما عندهاش دم، دي كانت المفروض تيجي. براحتها، أكيد عندها ظروف. في هديل. نعم. هي جان كلمتك النهارده؟ لا. اه، ليه؟ إيه ده؟ في إيه؟ والله يعني إيه؟ عيبك إن أنا بعرفك من عينيكي. يعني إيه؟ عموما انا كده كده كنت هقول لكم. تقولي ايه؟ في حاجه حصلت وانا مسافره؟ اه في يا هبه، انا حامل. ايه الهبل اللي انتوا فيه ده؟ انتوا هتمثلوا؟ ما انا عارفه ان جان اكيد قالت لكم، هي ما بيتبلش في بقها فول. وعموما لما انا قلت لها برده ما عرفتش تقول كلمتين على بعض ونزلت. من مين يا ساره؟ مش متاكده، انا شاكه في اتنين حسب الحسابات. يا عاصم يا نور. يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود. وحتى لو كان واحد منهم انا مش هتجوزهم هما الاثنين. اولا هما الاثنين ما ينفعوش، ثانيا هما الاثنين ما لهمش ذنب، ثالثا بقى وده الاهم انا ما بحبش ولا واحد فيهم. اوكي يا ساره. اوكي انت حامل بقى في قد ايه؟ عشان الوقت مهم جدا للدكتور اللي هينزل البيبي. وانا عندي الدكتور، انا البت زينب خدتها خدتها فله كده، البت كده زي الفل. وانت كمان ما عندكيش دكتور؟ ساكته ليه؟ بسمعك. على العموم انا بفكر ما نزلوش. يعني ايه؟ يعني بفكر اسافر انجلترا او امريكا، اقعد شويه هناك لحد ما اولد وبعدين اكتب البيبي باسمي. يعني الواد هيبقى اسمه تامر ساره أو حنان سارة؟ هكتبه باسم عيلة أبويا يا هدي. ماشي أنا معاكي. لما ترجعي بقى هتقولي لباباكي ومامتك إيه؟ إن أنا اتبنيته عادي. يا جماعة أنا حاسة إن أنا قاعدة في فيلم هندي هابط. والنبي حد يقولي، أنت هتقولي حاجة؟ حد يقولي اللي بيتقال ده فيه منطق ولا ما فيهوش؟ ما فيش حاجة اسمها منطق يا هديل، كل واحد عنده المنطق بتاعه اللي بيمشي عليه. سارة أنت مش خايفة؟ مش زعلانة؟ لا أنا بفكر، اتعلمت إني أفكر. أنا آسفة، أنتِ صح وأنا غلط. يعني إيه بقى الكلام ده؟ أنا كنت فاكراكي زعلانة وخايفة، وآية قالت لي لأ، سارة مش هتكون كده. الظاهر إن أنا بخاف عليكي أكتر ما بخاف على نفسي. انت ياما ما تقولي حاجة، مش عايزة ولا وعظ ولا كلام. اسكتي بقى، اللي انت هتجيبيه ده اسمه ابن حرام، ده ما فيهوش منطق يا سارة، لا دين ولا قرآن ولا حتى اللي بيعبدوا البقر يرضوا بكده. سارة في حاجة اسمها أنساب، ربنا عمل شهور العدة عشان ما يحصلش اختلاط أنساب كده، الولد مش هيعرف مين أبوه ولا مين جده، وهيفقد حتى حقه في الميراث. انت لو نزلتيه تبقي بترحمي. ما اقدرش اموت روح. ما هو كده كده ميت، لو نزلتيه هتريحي ولو سبتيه هتموتيه واحده واحده. خليه عندك رحمه. خلاص خلصتوا؟ سارة حبيبتي احنا كلنا بنغلط، بس في غلط بيتصلح وفي غلط ما ينفعش اصلا نتصلح. ركزي معايا، انتي ما قدامكيش غير حل من الاتنين، يا تنزلي البيبي يا تتجوزي ابوه اللي انت مش عارفه هو مين فيهم، وانت اصلا مش هتعرفيه. نزلي يا ساره احسن. انا مش هنزله،
انا لسه بفكر هعمل ايه. خلاص نفكر معاكي. ده مش اسلوب ناس بتفكر يا هبه. يا غبيه، كلنا بنحبك وخايفين عليكي، افهمي. وفي حاجات يا ساره ما ينفعش اصلا تاخد وقت في التفكير. انا كده، انا اتعلمت ان انا اخد وقت في التفكير، ده الفرق ما بيني وبينكم. بصي بقى، انا هقول لك اخر كلام عندي. انا مصاحباكي ومع بعض طول الوقت ده على الخير وعلى الشر. فيكي مميزات وفيكي عيوب تقرف، زي ما احنا كلنا فينا ميزات وفينا عيوب. لكن عمري ما كنت اتخيل انها توصل بيكي انك تمشي على حل شعرك للدرجه دي. والمصيبه انك مش حاسه انك بتعملي حاجه غلط. انا ماشي على حل شعري هديل؟ اه ماشي على حل شعرك. لما تبقي مش عارفه ابو ابنك اللي في بطنك ده يبقى مين، تبقي ماشيه على حل شعرك. طب وليه؟ وليها مظبوط بقى. قولي ان انا هكر. واقولها ليه؟ ما انت بنفسك قلتيها. هديل؟ ايه؟ في ايه؟ مش دي الحقيقه؟ من ساعه ما كانت عماله تطبطب وتاتي ونقول بالراحه هتفهم، ما بتفهمش، ما تفوقوها بقى. قولوا لي، قولوا ان انا هكر زي ما الهانم بتقول. هديل ما ينفعش نتخانق. انا مش عايزه اتكلم معاكي اصلا. لما تبقي تفوقي وتعقلي تبقي تتكلمي معايا. انا مش مجنونه. لا مجنونه. انا مش مجنونه. انت اللي مش عارفه تتعاملي ازاي مع جوزك. على الاقل جوزي، وعارفه انه جوزي. حلو قوي انك عارفه انه جوزك، بس انت ما تعرفيش انك مراته، ولا عارفه ازاي تتعاملي معاه عشان تحافظي عليه. انا مش هرد عليكي يا هديل، ولا هغلط فيكي زي ما انت غلطتي فيا. عارفه ليه؟ عشان انا بفكر. لكن انت حتى مستكتره عليا اني افكر عشان فاكره ان انت صاحبتي. ولو هو ده مفهوم الصداقه بالنسبه لك، فانت لازم تعيدي مفهوم الصداقه من اوله. ايه تعالي روحيني، انا عايزه امشي. حاضر، هكلمك بكره الصبح. ساره هديل ما تقصدش، انت عارفه دي طريقتها. من فضلك يا هبه سيبيني لوحدي دلوقتي. لا مش هسيبك يا ساره. ارجوك يا هبه سيبيني لوحدي. اتشعلق بعربيتك دي. ايوه كده، ايوه.